بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على طاووس روضة الملك بل الناموس الأكبر الذي يرعاها الآية التي أحاطت بكل شيء والتي هي في عين كل شيء نراه، كما يقول الأزري رضوان الله تعالى عليه. السلام عليكم أيها الحفل البهيج ورحمة الله وبركاته، ونحن في حضرة ناموس الله الأعظم الحجة بن الحسن عجل الله تعالى فرجه الشريف. أبتدأ بموجز لدعاء كميل، أقول رحماك يا مولاي أنت الأكبر، دعاء أمير المؤمنين الذي رواه لكميل، والقصيدة مستقاة من الدعاء. رحماك يا مولاي أنت الأكبر، في جنب ذاتك كل ذات تصغر، أدعو بقوتك الشديد مراسها، فقعت فيها كل من لا يقهر، وبوجهك الباقي إلهي بعدما يفنى الوجود وبالزوال سيؤمر، وبنور وجهك إذ أضاء لكوننا فغدا به وجه الدجى يتنور. يا غافر الذنب العظيم، وها أنا أدعو وفي غسق الدجى أستغفر، فاغفر إلهي كل ذنب قد بدا مني وكل خطيئة لا تغفر. يا ساتر السوءات، غيرك لم أجد لقبائحي أحدا هنالك يستر. يا ساتر السوءات، غيرك لم أجد لقبائحي أحدا هنالك يستر. مولاي فاجعلني بقسمك راضيا، يا من علي محيط جودك يزخر، فمن البلاء أقلت كم من فادح، ومن العثار وقيت كي لا يعثر. خدعتني الدنيا بكل غرورها، وأخ الجهالة بالخداع يغرر. من لي إلهي غير وجهك يا ترى، أدعوه كشف الضر فيما ينظر. وقد أجريت حكما غرني فيه هوى نفسي التي تتحسر. ها قد أتيتك يا إلهي تائبا من بعد تقصيري وأنت الأقدر، فأتيت منكسرا منيبا مذعنا، إذ لم أجد منك المفر فأنفر. أنت الذي خلق الوجود وذا أنا عبد ذليل خاشع ومقصر. أتراك ربي في الجحيم معذبي بعد اعترافي، أو لظي يتسعر؟ هيهات، أكرم أنت من أن تبعد الداني إليك، ومن بعفوك يغمر. أتسلط النيران يا ربي على تلك الوجوه وألسن لك تشكر، وعلى قلوب أو ضمائر قد حوت علما وقد باتت بشكرك تجهر، وعلى جوارح قد سعت ربي إلى أوطان طاعتك التي لا تضمر؟ ما هكذا بك يا إلهي ظننا، ما هكذا كنا بفضلك نخبر، إذ أنت تعرف ضعف جسمي عن قليل من بلاء ضعفه لا يقدر. ذاك مكروه قليل مكثه، أمد يقصره البقاء الأيسر. كيف احتمالي للبلاء إذا أتى يوم به كل الخلائق تحشر، وهو البلاء بنا يدوم مقامه، بل لا يخفف هوله أو يقصر.
هذا الذي ما لا تقوم به السماوات العلا، هذا الذي ما لا تقوم له السماوات العلا والأرض عما يصدر. أي الأمور إليك أشكو سيدي، ولأي ما منها أضج وأضجر. أبكي لآلام العذاب وشدته، أم للبلاء وطوله أتحسر؟ هبني صبرت على عذابك سيدي مولاي، كيف على فراقك أصبر؟ هبني صبرت على عذابك سيدي مولاي، كيف على فراقك أصبر؟ أم كيف أسكن في الجحيم وناره ورجاء عفوك، ورجاء عفوك من جهنم أكبر؟ مولاي صل على النبي وآله، هم صفوة خير الأنام وأطهر. مولاي صل على النبي وآله، هم صفوة خير الأنام وأطهر. يقول شاعر: قالوا قد انتصر الطبيب على المحال من الأمور، قالوا قد انتصر الطبيب على المحال من الأمور، زرع الجماجم والقلوب وشد أقفاص الصدور. فأجبتهم: ومتى ستزرع راية النصر الأخير زرع الضمائر في النفوس العاريات عن الضمير؟ يا المهدي ركن الصبر من كثر صبري دوى، يا المهدي ركن الصبر من كثر صبري دوى. ناديت وبمهجتي بركان همي دوى، انشد الراح واجا عنك وصوتي دوى. ابن الحسن وين منه يا بشر شافه؟ الوادم اختلفت وسافه، والخصم شافه، واللي يزرع قلوب وينه وللعلل شافه. يا يوم يزرع ضمير ويكتشف له دوى، يا يوم يزرع ضمير ويكتشف له دوى. بس الصلاة على محمد أحسن من الأحسن، يا أبي هجر. يا صاحب الشان جوهر مكرماتك فرج، يا صاحب الشان جوهر مكرماتك فرج، للناس بحرك طفح من كرم شفك فرج. ركن الصبر مال من صبر صبرته فرج، ركن الصبر مال من صبر صبرته فرج. شمدوب نبقى نداوي بالجرح ونشد، يا من أردد بالفرح وانشد. يا هلال طول مغيبك أسألك وانشد، يا سنة ويا يوم يا ساعة نشوف الفرج، يا سنة يا يوم يا ساعة نشوف الفرج. يا صاحب الشان جوهر مكرماتك فرج، للناس بحرك طفح من كرم شفك فرج. ركن الصبر مال من صبر لصبرته فرج. شمدوب نبقى نداوي بالجرح ونشد، يا من باسمك أردد بالفخر وانشد. يا هلال طول مغيبك أسألك وانشد، يا سنة يا يوم يا ساعة نشوف الفرج، يا سنة يا ساعة نشوف الفرج. لا إله إلا الله، اشتاقيت لك. والشم رسالة شوق بجناح الصبر وديت لك، اشتاقيت لك. والشم رسالة شوق بجناح الصبر وديت لك، وقلت لك حبيبي الليل اجا ونيشان خدود القمر خليت لك. هاي السماء
وكل النجوم اللي بالسماء عديت لك، وبكل أغاني الشوق والحب والعشق غنيت لك. الله لو تدرش كثر حنيت لك، أو قلت لك حبيبي الليل جه ونيشان بخدود القمر خليت لك هاي السماء، أو كل النجوم اللي بالسماء عديت لك، وبكل أغاني الشوق والحب والعشق غنيت لك. الله لو تدرش كثر حنيت لك، عفت القناديل بسماه الناطرات وجيت لك يا نبع، وبلهفة يمامات البرار الضامية تعنيت لك يا نبع، وبلهفة يمامات البرار الضامية تعنيت لك، وفتحت باب أسرار عمر قبالك وشوفتك وراويت لك، ومن شده تنسي حكي وما أدري شنو حكيت لك، من شدهتي انسيت الحكي وما ادري شنو حكيت لك، بس كلمة وحدة تذكرت، بس كلمة اشتاقيت لك. الله لو تدرش كثر حنيت لك، الله لو تدرش كثر يا حبيبي اشتاقيت لك، الله لو تدرش كثر يا حبيبي اشتاقيت لك. اشتاقيت لك الروح ضبية وبحمادك هايمة، اشتاقيت لك والروح ضبية وبحمادك هايمة، اشتاقيت لك هجرك زحل والنفس نجمة ومن زحل متشايمة، وعقبك ضعت ضيعت سفينة بنص بحر ما تدري المن عايمة، وعقبك ضعت اللي ضيع صلاته بكبرته وشاف القيامة قائمة. ظنوني حمامة بلا وكر وبسمة فراقك حايمة، وعيون لعابة صبر لا صاحية ولا نايمة، وردة وعبث بيها العتب وتنثرت لللايم وللايمة، وش ظل بعد من هالعمر والدنيا المن دايمة، وش ظل بعد من هالعمر والدنيا المن دايمة. مرتين عن عيني غبت، مرتين عن عيني غبت، بالغيبة الأولى عودت يا ترف من ناديت لك، وبثاني غيبة طولت ونت يتيم على الأبو ونيت لك، والشم قصيدة عتب بحروف العشق خطيت لك، وحتى وصية ويا نجم سهيل أذكر بالسحر وصيت لك، وشكيت لك أو قلت لك حبيبي ها كثر حنيت لك. الله لو تدرش يا حبيبي اشتاقيت لك، الله لو تدرش كثر يا حبيبي اشتاقيت لك. اشتاقيت وبكل واهس العشاق وبكل لهفة الحنية، اشتاقيت وبكل واهس العشاق وبكل لهفة الحنية، أرسم مواعيد على رمل الشوق وظنون التمر علي، وأنا بخيال الموعد وكأني سمعت صوتك نده مربية، وأنا بخيال الموعد وكأني سمعت صوتك نده مربية، جيتك ترف وشلون جاية، جيتك ترف وشلون جاية، جيتك بحر الهجير، جيتك ترف وشلون جاية، جيتك بحر الهجير ولفحة الظهر، اقطعت الفيافي وناحرت حسبات وقتي وكل نفس ما بيه، لان شوفتك رسمة برمل هب الهوى عليها وصفت ما هي، فز يا قلب من نومتك ومزق ثياب احلامك الوردية، ما من حبيبك جاية وهذه فلا مرجية، خايب أريد وردود عيد وشهور الزمان ووحشة ليالية، يمتى أشوفك يا شمس عمري وتطرز بالغرام شفايف الفجرية، النوب أكثر اشتاقيت لك وش كثر يمجر في المحبة، ومريت لك كل أثر منك ما شفت، واختنقت بوادي الجفن دمعة قهر وبكيت لك، وبكل شكاوي الهجر والحرمان أنا شكيت لك. الله
لو تدرش كنيت لك الله، لو تدرش كثر يا حبيب اشتاقيت لك الله، لو تدرش كثر يا حبيب اشتاقيت لك. انا اشتاقيت لك والروح لسه بانتظارك ضاله، اشتاقيت لك والروح لسه بانتظارك ضاله. مل الصبر منها لجن لسه بعدها من الصبر ما ماله، شلي ودك كل وقت محروم منك خاله. بسباح دلال عقدت حبل اتصالك، لا تظن وياك حبلي حاله، لا تظن وياك حبلي فاله. عذبت قلبي يا حبيبي بفرقتك وبسل غرامك ساله، وما زال شلال العتب يجر ويهل من المحاجر هاله. ومركاضي ليك بلهبة الظهرية هذه على العشق والشوق والحب، ومركاضي ليك بلهبة الظهرية هذه على العشق والشوق والحب داله. القلبك أبث موال من أترف لحن، القلبك أبث موال من أترف لحن. هاك استمع قلبش حكى وش قال له، يا قلب والفي دخيلك باللطف حن لي، همي لو أن بالجبل كان الجبل حن لي، وشامتي الكفة بشماته وبفرح حن لي. ليش انت قلبك علي يا حبيبي محن، وتوجس القاع وامشي والنواظر محن. ومعذب العيس قلبه مثل قلبي محن، ومن كثر حني إلك حتى الصخر حن لي، ومن كثر حني إلك حتى الصخر حن لي. ورد يا ضي ناظر اشتاقيت لك، ومشاي نجمات السماء ويا القمر مشيت لك، والجيتك شمعة هنا وهودج فرح هيت لك، والجيتك شمعة هنا وهودج فرح هيت لك. وشموع ناظر للخضر بالمغربية الترفة يمشاط النهر ضويت لك، وطبيت يم جدك علي وبمرقد الطاهر علق شديت لك، وشلت ايدي للرب تظهر تمنيت لك. يا ربي عجل طلعتك وبهالدعاء دعيت لك، الله يا المهدي شكثر حنيت لك، ما كنت ادري ها كثر يا الغايب اشتاقيت لك، ما كنت ادري ها كثر يا الغايب اشتاقيت لك، اشتاقيت لك اشتاقيت لك. من مدينة النجف الأشرف، من مدينة العلم والعلماء والشعر والشعراء، من مدينة سيد الأوصياء، طلب لقصيدة من الأخ ثائر العبودي وحسن طبرة، وتحية للشاعر العزيز صباح أمين خادم الحسين، شاعر البارع أبو أحمد. وهذه التحية لما قدمها صباح أمين يعني لكل شعراء الحسين، لسلامة خدام الحسين بالأخص الشعراء والرواديد والخطباء وخدام الحسين جنابكم، الصلاة على محمد بركة هذا المجلس. أنا لو يكشف عن عين الغطاء يا حسين بك لم يزدد يقيني، مثل ما آمنت بالله الأحد بك آمنت فصار الحب ديني. قصيدة قرآن الغرام طلب من خدمة الحسين. أنا لو يكشف عن عين الغطاء يا حسين بك لم يزدد يقيني، أنا لو يكشف عن عين الغطاء يا حسين بك لم يزدد يقيني، مثل ما آمنت بالله الأحد بك آمنت فصار الحب ديني، مثل ما آمنت بالله الأحد بك آمنت فصار الحب ديني.
انت بعيون الطبيعة جثة ما بين المراهف، انت عند الناس هيكل على الرمال وجرح نازف، انت بعيون الطبيعة جثة ما بين المراهف، انت عند الناس هيكل على الرمال وجرح نازف، وانا بين اعماقي شفتك مو مثل ما غيري شايف، شفتك اللاهوت الاعظم تخلق احداث ومواقف، امنت بيك وفكرتي خلعه الثياب العواطف، مؤمن وقلعه يقيني ثبتت بوجه العواصف، عن يساري حل انجيل الهوى وكذا التوراه تتلى عن يميني، وبقلبي القران الغرام بك امنت فصار الحب ديني. خدمتك انت بعيون الطبيعة جثة ما بين المراهف، انت عند الناس هيكل على الرمال وجرح نازف، وانا بين اعماقي شفتك مو مثل ما غيري شايف، شفتك اللاهوت الاعظم تخلق احداث ومواقف، امنت بيك وفكرتي خلعة ثياب العواطف، مؤمن وقلعة يقيني ثبتت بوجه العواصف، عن يساري حل إنجيل الهوى وكذا التوراة تتلى عن يميني، وبقلبي أنت قرآن الغرام بك آمنت فصار الحب ديني. قاب قوسين بسماء عرج بمعجدك، وانت معراجك توجه للنفوس اللي تودك، قاب قوسين في سماء عرج بمعراج جدك، وانت معراجك توجه للنفوس اللي تودك، بكل نفس عرش وإمارة ومملكة وسلطان عندك، كل ذوي التيجان عالم وانت عالم ثاني وحدك، انت هالة نور قدسي ما قدر موضع يحدك، انت هالنور قدسي ما قدر موضع يحدك، كربلة بلفظ المجازي خالقك سمادك، جاءك الكون حسيرا ويقول انا عبد طائع من يشتريني، جاءك الكون حسيرا ويقول انا عبد طائع من يشتريني، فاشتريت الكون بالنحر فقال بك آمنت فصار الحب ديني. روحي طاووس بجنحها صعدت الآفاق نجمك، روحي طاووس بجنحها صعدت الآفاق نجمك، ويا ذرات الخليقة تأدي بيعتها وتكلمك، ذاتك الآية الشريفة ومذبح إسماعيل دمك، آمنت بيك ورسولك منحرك والكعبة جسمك، أنت قرآن جلالة وأنا كل لحظة أخدمك، انت قرآن الجلالة وانا كل لحظة اختمك، تشني بالمصحف ارتل من يردد صوتي باسمك، ليتني قبلت ترب القدمين وبه عفرت خدي وجبيني، هكذا يا ابن الرسول المصطفى بك آمنت فصار الحبيني، هكذا يا ابن الرسول المصطفى بك آمنت فصار الحب ديني. انظر الساحل دمائك والمحيط الما تحدد، انظر الساحل دمائك والمحيط الما تحدد، اشتبه ما ادري نحرك لو نحر جدك محمد، انت مجموعة معابد كل عضو من اعضاك معبد، انت مجموعة معابد كل عضو من اعضاك معبد، دامي وبمحراب نحرك نزلت الاسياف سجد، كبر السيف بوريدك والرمح باسمك تشهد،
وجنة الفردوس جسمك والرماح غصان تمتد، كل جرح منك أضحى كوثرا جاريا يبقى على مر السنين. أنت للعشاق فردوس لذا بك آمنت فصار الحب ديني، بك آمنت فصار الحب ديني. بكبرياء الباري نصب راسك بروس العوالي، حتى راسك يا ابو الاكبر يظل فوق الروس عالي. بكبرياء الباري نصب راسك بروس العوالي، حتى راسك يا ابو الاكبر يظل فوق الروس عالي. قبل الاف القرون وذيك الاعوام الخوالي، خاطبك عرش الجلاله اليوم لك ناحت ظلالي. ومن بعد عرش الله جدك صاح من أوج المعالي، من خلالك أنا خالد وانت خالد من خلالي. نحن أنوار وقبل آدم، الكلام ما زال للرسول. نحن أنوار وقبل آدم، قبل أن يخلق من ماء وطيني، بي آمنت رسولا وأنا بك آمنت فصار الحب ديني، بك آمنت فصار الحب ديني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.